النهارده هنتكلم عن اغرب نباتات مفترسه حول العالم. هنا بقى ركن النباتات والزهور النادرة. انا احمد هلال ومعاكم في زيت زيتون. غرابه النباتات دي في طريقه اكلها. معروف ان النباتات بتتغذى على اشعه الشمس، بتاخد اشعه الشمس وتحولها لغذاء داخلها، انما النباتات اللي معانا النهارده دي بتاكل زي وزيك، بتاكل لحم. من انواع اللحوم اللي هي بتاكلها الحشرات، الزواحف، وكمان الثدييات الصغيره. خلي بالك بقى على نفسك. الله، وانا مالي يا لمبي؟ وده خلاها تخرج عن الهرم الغذائي المعروف في الطبيعه. تعالوا بقى احكي لكم عن شويه منهم. اول نبات معانا هو الابريق الاستوائي. اكتر حاجه بتميز النبات ده هو اكله للحوم، وكمان طوله اللي بيوصل لاكتر من قدم، وده بيديله ميزه زياده ان هو مش بس بياكل الحشرات، ده كمان بيقدر ياكل الزواحف والبرمائيات وكمان الثدييات الصغيره. ريحتها الحلوه والفواحه هي اللي بتجذب الفريسه ليها. وليه القاع ريحتها حلوه النهارده؟ وبعد ما بتقع في جره الهضم بتقعد شهرين تهضم فيها. كتير اوفر، كتير في ايه؟ النبات اللي بعد كده هو نبات زئبق الكبرى. زنبق. عمي انت مش متخيل، انت زنبقتني باكبر زنبقه اتزنبقتها في حياتي. النبات اللي بعد كده هو زنبق الكبرى، واللي اتسمى كده ليه؟ ايوه عشان شبه الكبرى. والنبات ده نبات نادر جدا، موجود في مستنقعات المياه البارده في كاليفورنيا، والنبات ده شيطاني جدا، وده السبب المتاهات اللي جواه اللي بتستنفذ طاقه الفريسه وبتخليها فريسه سهله الهضم. والنبات اللي بعد كده هو نبات الزناد، وبالرغم من الاسم ان انت تحس ان هو عدواني، الا ان النبات ده لغايه دلوقتي العلماء مش قادرين يحددوا اذا كان غذائه الاساسي الحشرات ولا دي مجرد عمليه دفاع عن النفس. والوسيله دي هي شويه شعيرات لزجه منتشره على جسم النبات، بيعلق فيها الحشره ساعه عمليه التلقيح، وبعد كده بيفرز عليه انزيمات بتصدمه ببطء. على فكره انت اغنيه مفتريه او المصحف. والنبات اللي بعد كده نبات يانا. انا اغسلي. والنباتات دي اوراقها بتتميز بشكلها البيضاوي اللزج اللي بتجذب الفرايس ليها، وبتتميز كمان بطولها الطويل اللي بيوصل لاكتر من 100 قدم. بس ما تقلقش، النباتات دي مش هتلاقيها غير في البيوت البلاستيكيه المصنوعه للنباتات الغريبه او في غرب افريقيا الاستوائيه. النبات اللي بعد كده هو نبات سنديو البرتغالي. ثانك يو فيري ماتش، يلا سمعوني. ثانك يو فيري ماتش. بينمو في التربه الفقيره الموجوده على سواحل اسبانيا والبرتغال والمغرب. والنبات ده غلبان مش زي بقيه النباتات، ده بس بياكل الحشرات عشان يكمل نظامه الغذائي. غلبان يعني. ده انا غلبان. وبيجذب الحشرات بريحته الحلوه، وبتلزق في اوراقه اللزجه، وبعد كده بيفرز عليها انزيمات هاضمه بتدوبها في بطء. برضه كلهم مفيش حاجه بتفرز بسرعه، في واحده بتاخد شهرين. النبات اللي بعد كده معانا هو نبات رورو يودورا اللحم، وطبعا انا محتاج تسقيف عشان قلت الاسم ده يعني. والنبات ده ما بيعيش لوحده كده زي بقيه النباتات، ده بيعيش مع نبات تاني في علاقه تكافليه، بحيث ان واحد فيهم بيصطاد الحشرات والتاني بيهضمهم. مفيش حاجة تفرقنا عن بعض أبدا. والنبات ده قديم جدا لدرجه ان هم لقوا له حفريات من 40 مليون سنه موجوده في منطقه بحر البلطيق. لقيت نفس البلطيق. وبحر البلطيق دي في اوروبا، رغم ان هو موجود دلوقتي في جنوب افريقيا. النبات اللي بعد كده هو نبات صائد الحشرات، ده على اساس الباقيين كانوا ايه يعني. والنبات ده على عكس بقيه النباتات ما بيجذبش الحشرات بريحته الحلوه، انما بيجذبها اوراقه العريضه اللي تبدو كانها مغلفه بالزبده عن طريق افرازات لؤلؤيه بتفرز على اوراقها، وبتخلي الحشرات تغرق في لزوجه وتذوب ببطء في انزيماتها الهضميه. ذوبي في حب جالكسي الأكثر نعومة. جالكسي عندما تعشق الشوكولاتة. نبات بازال. والنبات ده بقى ليه كيف كده لوحده عن بقيه النباتات، عامل كده زي صاحبك اللي تكونوا كلكم طالبين قهوه وهو يروح يطلب مانجا. ما بينجذبش للحشرات، انما كيفه الكائنات والحيوانات المجهريه. لا وكمان نبات حويط، بياكل عن طريق اوراق تحت التربه عامله كانها جذور. والنبات ده بيعيش في الاماكن الشبه مائيه اللي موجوده في افريقيا وامريكا الجنوبيه. فينوس صائد الذباب، والاشهر في مجموعتنا النهارده. وبالرغم من ان النبات ده يعد من اشهر النباتات اللي بتاكل الحشرات، الا ان طوله لا يتعدى النص قدم. اوعى غرق جسمك. وبيفترس الحشرات عن طريق ان هو بيرسل انذارات كاذبه، واول ما الحشره تقف عليه بيقفل عليها على طول. نبات الساقية. نبات الساقية بقى ما عندوش جذور وبيطفو فوق سطح البحيرات، وفريسته الأساسية هي حشرة البق، واللي بتقع في الفخاخ الصغيرة اللي هو بيبقى عاملها ليها، والفخاخ دي بتقفل على الحشرات في أقل من ثانية.
وزي ما بدأنا بالإبريق الاستوائي هنقفل بالإبريق الاسترالي. وبرغم ان النبات ده زيه زي بقية النباتات بيجذب الحشرات عن طريق الريحة الحلوة، إلا إن عملية الهضم بتتم بطريقة صعبانية شوية. إن هو بعد ما بيدخل الحشرات دي في الأباريق بتاعته بتتم عملية الهضم عن طريق أباريقه الشفافة اللي بتخلي الحشرات دي تربط نفسها عشان تحاول تخرج بره، وده بيؤدي في الآخر لاستنزاف طاقتها برضه والموت. ايه يا شيخة؟ ايه بقى يا شيخة؟ ربنا يهد المفتري يا شيخ. النباتات اللي فاتت دي كلها هي مثال صغير لنباتات أكلة اللحوم واللي بتتعدى عددها ال 600 نوع. وعلى الرغم من ان النباتات دي تعد من أكلة اللحوم، لكن ما تخافش على لحمك يا صديقي. ربي جمل. انت اصلا مش في قائمة الغذاء، هي اخرها بالكتير الثدييات الصغيرة. كنت معاكم احمد هلال في زيت زيتون، ولو عجبتكم الحلقة ونفسكم تسمعوا عن كائنات او حيوانات او حشرات او حتى نباتات مختلفة وغريبة اكتبوا لنا في التعليقات، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة. شكرا ليكم، اشوفكم الحلقة الجاية.